للأسف التجربة رقم 11475 لتطوير دماغ الإنسان باءت أيضا بالفشل. أعيد، التجربة رقم 11475 لتطوير. السلام عليكم. موضوع اليوم غيكون على مخلوق حمل الأمانة ما قدرش عليها السماوات والأرض والجبال. هو كائن فضولي كان معروف بحبه للتواصل، وهذا حب التواصل بالإضافة للفضول ديالو اللي ذكرنا خلاه كل ما لقى شي قبيلة أخرى يبغي يتواصل معها ويبادلها الأفكار والثقافة. فكان أول وسيلة اعتمدها هو ديبلاصة للطرف الثاني ويواجه التعب ومخاطر السفر. من بعد فعي بدا يفكر في مجموعة وسائل آمنة ليه يقدر يتواصل بها. وباش ما نطولش عليكم، الإنسان عبر القرون فضول للمعرفة دفعه يخترع وسيلة من بعد وسيلة إلى أواخر سنة 1923 وظهور معجزات تكنولوجية قد رأت أولا تنسينا في عدم الراديو، وثانيا تخليك تشوف المعلومة في ساعتها وتسمعها وتعيشها وانت في بلاصة. مخلوق بكل هذا الشغف والفضول للمعرفة اللي شفنا، إلا ولا بين يديه جهاز بحال هذا، فين ممكن يوصل في ملكوت الله؟ وشنو يقدر يدير بهذا العلم المتاح؟ هذا الكوكب كبير، لذلك اقتصر البحث ديالي على بلد واحد. كعينة خلينا نقتربوا للجواب والقيد التالي. خويا غادي دير شي تيست للجمهور واش كلشي مزيان؟ صافي سي بون، خلي تنبغيو. كنرحب بالفنانة العظيمة ديالنا، صاحبة الموهبة والخبرة العميقة، هي رائدة الفن والأب الروحي للموسيقى العصرية، الشاهدة على عصر الإيقاع الجميل، سيدة الكلمات ذات الأبعاد الخمس، تبنات جينات فيروز واسمته هو فيروز، فقات حارة عليها. مرحبا بك معنا. الله يحفظك اخويا. بالمناسبة، طاقم البرنامج والجحافل الجماهيري ديالك عبر وسائل التواصل كتهنئك على الشمعة 19 اللي طفيتي السيمانة اللي فاتت. ألا لا عقبال 100 عام كلها استمرار وسقي لشجرة الفن. بسم الله الرحمن الرحيم. دونك ميرسي. والبوم فيروز الخامة اللي غيخرج هاد السبت، الوغ جي ايمي انه يكون اوتر شوز، فهمتيني؟ بارابور الالبوم اللي لحت في الويكاند من ناحية لامونسيا واختيار الكلمات. مرحبا بك في دارك وفي دوارك. كي غديروا لها الدوار هذه في الترجمة؟ شكرا لكم ونتمنى تكون الحلقة زوينة. مرحبا بك. دابا ندوزو سؤال الحلقة. قولي هاد الكلمة هادي. غريبة. هريبة. مك على هريبة. دابا قولي هادي. فقاس. كأس. فقاس. فهاس. إذا أنت المعروف في الانترنت بلقب هرقل القرقرة، هركول اللي غمرتي وهزيتي صخرة على داك الظهير وسط الشا والفيضان. عاود لي نشوف. ايه تماما، الصخره كانت تخلق فيضان، خصوصا كان السلوكه ديال الضوم دلينا صاحبي، وطفله كانت في خطر. اكيد ما حسيتش تغامر تفادي الراكيته، زعما الكارثه اللي كان ممكن تخلق لنا اجي بعد بلاتي راكيته. بلاتي يا خويا، شنو هاد راكيته عاوتاني؟ دابا اش سميوك دابا؟ الراكيته هرقل. ويلا بلاتي. ودابا قول لي الا كنتو بزاف اش نسميوكم؟ ارنب. اركاتات. عاودوا ضحكوا عليه. مرحبا بكم في دورة جديدة في البرايم الثالث بعد الألفية الرابعة من برنامجكم برنامج الأسرة بامتياز سي الأزواج ديالنا. المسابقة سهلة، على كل زوجة تهز بين يديها جوج ديال الكيسان كبار من العصير مدهونين بزيت العود الحرة، وتحاول توصلهم للجانب الآخر، ولكن الأرضية في البلاطو كيف ما كتشوفوا مدهونة بشكل كلي بالبيض البلدي، وخاصها توصلهم عامرين للزوج ديالها في الطرف الثاني، ولا زلق ليها الكاس ولا نقص ترجع تعمرو من جديد. كنظن الأمور سهلة. نبداو بالمدينة الأولى. مستعدين؟ ينطلق العداد. بعد ما سيقنا البلاطو من البيض والفينو، ندوزو المسابقة الثانية اللي كتبغي تركيز من الأزواج ديالنا،
وكتبين مدى تشبث حواس الأزواج ببعضها. وقانونها سهل، الزوجات يتفضلوا يوقفوا هنا، وغيخص كل زوج نغمضوا ليه عينيه ويتعرف على الزوجة ديالو عبر الرائحة ديالها فقط. على بركة الله ينطلق العداد. دابا جا وقت الأسئلة. نطلب من العرايسات ديالنا يتفضلوا للدوبلكس، والسؤال موجه للأزواج ديالنا. السؤال كالتالي: سمعتوا الجرس في الدار وحليتي لقيتي الأخت ديالك جات تزوركم، واش الزوجة ديالك غتقول لك طلقني، ولا غتغضب لدار باها، ولا غتقول لها مرحبا ونهار كبير هذا؟ وما نخرجوش من الجماعه كيف ما جاوبوا باقي الازواج، هو ان تقول مرحبا ونهار كبير. والجواب صحيح، ربحتي 700,000 نقطه. بعد تقطع الجهد والشباب بقات له خطوه واحده على اتمام جريمته. استخدم الدراجه الناريه ديالو لابعاد الشبهات عليه، في حين وفي غفله منه ظهر بعض اللمعان من السكين اللي كان واضعه في الجوانب ديالو وادى لتدخل السلطات. ما كاينش خاصو يدير المسطره في التقاش. وحتى إلا بغى الشخص يتجاهل هذا الاستحمار ويكتفي بالتعرف على شنو طاري حوله. لاحظت في بحثي أنه في فترة نزول الميزان PV 12200 أسرة، وفي الوقت اللي العالم والإعلام في حالة استنفار قصوى. في تربية الأرانب، واستطاعت نجلاء من الإقليم الساحلي التتويج بملكة جمال موسم الكسكس، حيث أن التدهور والاستحمار مش وقفش عند هذا الحد، بل زادوا بزاف لدرجة حتى وصل مسابقات الأسئلة اللي من المنطق أنها اختبار لذكاء الفرد وتطويره. وكنتأسف أكثر على الأشخاص اللي بغاو يهربوا من دوامة هذا الاختراع والرجوع يائسين لوسيلة المعرفة اللي كانت قبله، أملا في العودة لزمن أقل لعنة من الحالي. دابا كنتسناو اشرف باش يجاوب. الو صباح الخير خويا اشرف، كتسمعني؟ وي خويا كنسمعك. وي خويا اشرف، دابا كنسمعوك مزيان، واليوم كاين واحد الشخص كتعرف ولكن مشكل سطحي وبغى يقول لك شي حاجه وكنتمناك انك تعطيه فرصه. تفضل يا بشرى، كنا كنسمعوك يا بشرى. انا بشرى، علي يلا بشرى يلا سيدي. الو اشرف، انا بشرى بيشه اللي في البيرو الشوكاني اللي في الخدمه، محالش تعرفني. المهم اخويا راه نجيك من الاخر، راك كتعجبني ودراري زوين ومتخلق وطريف، ايتها وحده تسمناك. عارفك ما كتعرفنيش وعارفك مزوج وعارفك عندك بنيه الله يخليها ليك، ولكن يا خويا راه مبقيتش قادر. حيد عليا الشقف يغبر لكم معدن، دريت مقنب ولاو على المستاجات تيدوروا فينا هما الشلاغميه الحرار. خايت على الوقت حتى لدابا ظاهر جليا أن هذا الجهاز كان متوقع منه وراح ضحيته الشعب بلد بأكمله، حتى جات ديك الليلة اللي بدلات نظرتنا للأمر. وكأن القدر أراد إنصاف التلفاز. بعد موت هذا الكائن وسكون جو الغرفة من هتاتاتي، خرج فار من جحره وتسمر قدام جهاز المعجزة لساعات. تكرر الأمر مرات ومرات، في كل مرة زادت قدرة الفار على الاستيعاب، ولا قادر يقلب على قناة اللي بغا بعيدا عن الصدفة. دازت السنين، بدا الخبر كينتشر بيناتنا، والمعلومات كتزايد والحيوانات كتجتمع، والإنسان في سبات عميق بين الفهاص وهريبة، إلى أن بدنا قادرين على الأخذ بزمام الأمور وزحزحة هذا الكائن العائق من عيش السلسلة الغذائية والمعرفية. وكيف ما كان كيقول على لسانه أن الأشياء سيف ذو حدين، ونسى تطبيقها على هذه النعمة لأساء استخدامها بإرادته، واللي كانت يوما ما سبب من أسباب ما نحن عليه اليوم. للأسف يعني تمنيت كون كان شي موضوع حول شي مخلوق أكثر أهمية اللي ممكن يعطي إضافة للزملاء نتاعك في الفصل. تفضل المكان ديالك، ونتمنى الأسبوع المقبل يكون شي موضوع على شي كائن أكثر فائدة لينا. المهم تفضل التلميذ الثاني واللي البحث ديالو على مخلوق نبات الصبار وذكاؤه الإشعاعي. تتمنى تنتبهوا حيث فيه مخلوق مهم ومعلومات كثيرة على عكس السابق. تفضل يا ولدي. بروفيسور اجي تشوف عندنا واحد الحالة شادة. بقاو قابلين لي هاد المشقوف.
سير اللي عنده شي كنا نمشي قابلهم اللي عنده شي طرف الخبز يمشي يتبعو غبر كوبي اقول لهم يتعبونا ولا حفظناك البارح قول لهم ما راه عارفين اقول لهم طابونا وديالك يا سيدي خربط عليا والله باش حلفوا الشلاغ من حرام يا تنجي ما تجيبوش جي القيميش تبانونا تبانونا هو باك ما تمشي با الحاج صافي ما تمشي با الحاج ما ناش نصوروا ما تعبونا وراه ماشي معيار تعبونا ما جبتش لي با